السلام عليكم زبناءنا الكرام، مرحبا بكم مجددا عند اواني المرجاني. فيديو جديد، سلعه جديدة، وكيف العادة اثمنه الرائعة والممتازه جدا. غادي نقول لكم الا تبعوا معنا الفيديو حتى الاخر واكتشفوا جديد اواني المرجاني، فمرحبا بالجميع. بالنسبة للجديد ديالنا زبنائنا الكرام، l'aspirateur هاد المرة جبنا لكم la marque ديال تاتش الغني عن التعريف. راه عارفين عندي بزاف ديال les marques ديال تاتش، وديما تنشكر la marque ديال تاتش لانها كتبقى من احسن ما يكون. aspirateur حتى راه 1400 واط، من طبيعة الحال ما نحتاج، راه كتسبيري مزيان، فيها الراس ديال الارض، فيها الراس اللي تيخدم بالنسبة للشراجم و les fauteuils هو هذا، فيها الفلتر ديالها double filtre، حتى هي فلتر ديال بلاستيك في جوج، وعندك بطبيعة الحال الراس اللي كتخدم به الفوتايات والزرابي وكل شيء. qualité ديالها راه ما نحتاجش نشكرها لهم، vraiment واعره. واكيد اللي اكيد جدا هو انكم كتاخذوا فيها la garantie بطبيعة الحال، هذه ما فيهاش النقاش. فراه بالنسبة للثمن ديالها راه باقا بنفس الثمن القديم اللي هو فقط 350 درهم، 350 درهم. l'aspirateur الاكثر طلبا والاكثر مبيعا عند اواني المرجاني عادت اليكم من جديد. وبالنسبة لزبنائي الكرام، دائما الجديد اللي كيكون فيه فائدة وجوده. جبنا لكم سيداتي سادتي هاد الفلتر ديال الماء، فيه ها هي سبعة ديال les étapes ديال ال filtration، يعني سبعة المراحل ديال ال filtration. يعني هذا غنقدروا نقولوا كيصفي الماء 100% professionnel، ماشي عادي. qualité ديالو راه فيه عام ديال الضمانة بطبيعة الحال، يعني première qualité، هذه ما فيهاش النقاش، 100% première qualité et garantie. بالنسبة les filtres ديالو راه كاينين وحدهم، يعني راه après مثلا اللي تحتاجهم راه كاينين. كاين les des filtres اللي كيدوز مثلا واحد المدة او لا كيدوز واحد القدر ديال الماء اللي هو كبير عادي ما كنتشونجا، فراه كاين. بالنسبة للثمن ديال هذا الفلتر راه déjà كنا حطيناه قبل العيد ب 1500 درهم، دابا كاين فيه برومو غتاخذوه فقط 1300 درهم، 1300 درهم. ولكن راه تنقول لكم فلتر ديال بصح، ماشي فلتر ديال 100 200 درهم اللي غير قديم. سبعة ديال les étapes، هذا راه professionnel، طريقه التركاب ديالو حتى هي راه professionnel. ودائما زبنائنا الكرام كما تنقولوا المناسبة شرط، يعني بطبيعة الحال الحرارة كذا، فالمرجاني راه وفر لكم الفرافر بجميع الانواع ديالو. كاين هذا الموديل هذا اللي تيتحط وراه دائما ارخص الاثمنه واحسن جوده. بالنسبة للفرفره ما شاء الله الحجم ديالها راه ماشي صغير، راه الحجم ديالها كبير، qualité ديالها واعرة، ال design ديالها vraiment واعر. هذه المرة ال design ديالها غزال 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 ما شاء الله. بالنسبة للثمن ديال هذه راه ما تاخذوهاش ب 200، غتاخذوها عند اواني المرجاني حصريا 160 درهم. هذه راه تنقول الحجم كبير ديالها ماشي حجم صغير، كاين ما صغير من هذا الحجم هذا راه غنوفروا لكم حتى هو راه يكون باقل ثمن فقط 140 درهم. mais هذا راه حجم كبير normalement تيمشي ب 200 درهم، غتاخذوها فقط ب 160 درهم. وبالنسبة للفرفاره اللي كتخدم بال télécommande اللي هي الاكثر طلبا، اللي صالحه لكل شيء، تقدر تعلقها في الصالون تخدم بها عن بعد، اولا في المحل التجاري ديالك، ولا في البوتيك، ولا فاش ما حبيتي، اولا في بيت الناس باش ما تبقاش مديرونجا، كتقدر تعلقها ولا كتقدر تحكم فيها بال télécommande. من طبيعة الحال فواحد النقطة اللي مزيانه بالنسبة لل télécommande ديالها، bon شوف ديال ال télécommande ديالها باش نشرحوا لل client ديالنا. شوف معايا les options اللي فيها les modes. من طبيعة الحال كتختار les modes اللي بغيتي، كيمكن تحدد فيها حتى الوقت. بطبيعة الحال كتسد تطفي هاد ال swing هذيك باش كتبقى دور gauche et droite، يعني كيمكن دور gauche droite، بغيتي تفيكسها من طبيعة الحال تفيكسها، بغيتي تدورها gauche droite كدورها gauche droite. بطبيعة الحال هذا راه كتشعل كتطفي وال speed، يعني فيها هاد les options كاملين. بالنسبة لهادو فيها جوج ديال الاحجام، كاينه تاتش الحجم ديال النمرة 16، يعني النمرة 16 غتاخذوها بثمن اللي هو جد ممتاز فقط 250 درهم. تنهضروا على la qualité، ال design ديالها واعر. ها هي هذه اللون ديالها هنا راه تيشعل الضو، لا بغيتي تشعل الضو هنايا مثلا باش تبقى باينة بالليل ولا كذا. فيها كتحدد ها هي الوقت، راه فيها ال max حتى ل 4 ديال السوايع، تحدد شحال ديال الوقت باش تخدمها. بطبيعة الحال فيها واحد اربعة ديال les modes، خمسة ديال les modes ديال الخدمه، اربعه، يعني كاين normal، نازل، متوسط، العالي، كدور بسرعة بزاف، وهذا ديال ال swing بطبيعة الحال. بالنسبة لهذه غتاخذها بواحد الثمن اللي هو جد ممتاز، فقط 250 درهم، 250 درهم. وكاين كذلك الحجم الكبير ديالها، انا غنجبدوا لكم الحجم الكبير ديالها باش تشوفوا. سيداتي سادتي، الحجم الكبير ديالها هذا النمرة 18، فراه متوفر حتى هو كذلك. هذا الثمن ديالو déjà بعناه ب 350، 400 درهم، غتاخذوه دابا فقط ب 300 درهم. هذا حجم كبير حتى هو بال télécommande ديالو، فيه ال time، فيه ال mode، في swing، المهم كل شيء ديرو، والثمن فقط 300 درهم. وكاين كذلك زبنائنا الكرام هذا الموديل هذا اللي بطبيعة الحال هذا تيخدم حتى هو silence، ما كاين لا صداع لا والو. الجيلات ديالها، المسائل ديالها رائعة وممتازة جدا بطبيعة الحال، gauche، droite، هذه المسائل ما نحتاجوش نشرحوها اكثر. الثمن ديال هذه حتى هي غتاخذوها سيداتي سادتي فقط ب 180 درهم، 180 درهم عند الاواني المرجاني. وما تنسوش كذلك زبنائنا الكرام، بالنسبة لل clients اللي كيسولونا على الكراسة ديال البحر، كاين سيدي هذا الموديل هذا اللي فيه هذا الشكل هذا، بحال هذا الشكل هذا كيمشي بطبيعة الحال، qualité راه ممتازة اكيد واكيد جدا. بالنسبة هذا راه بال sac ديالو بطبيعة الحال، بحال هذا الشكل هذا، فيه الالوان، راه فيه ثلاثة ديال اربعة ديال الالوان. عندنا هذا اللون هذا وهذا اللون هذا وبطبيعة الحال اللون الاسود. هذا بالنسبة لهذه الكراسة ايها الزبناء الكرام، راه غتاخذوهم دابا عند المرجاني بواحد الثمن vraiment خيالي، ثمن واعر بزاف بزاف بزاف، غتاخذوهم فقط ب 120 درهم، 120 درهم حصريا. كاين هذا الموديل هذا راه 120 درهم، وكاين كذلك هذا الموديل هذا حتى هو راه فيه الالوان، حتى هو رائع وممتاز وجميل وجد. بالنسبة لهذا الموديل هذا اولا هذا راه غيجوا les parasols ديالهم حتى هما راه غيكون فيهم واحد الثمن واعر، يكون فيهم ثمن جد ممتاز. l'essentiel دابا اللي متوفر هادو وغتاخذهم بثمن اللي هو مخير، 120 درهم، 120 درهم، سواء هذا الموديل سواء هذا الموديل. ودائما زبنائنا الكرام، بالنسبة لل client اللي كيسولنا على ال air fryer، الحجم اكبر حجم اللي كاين في السوق متوفر حاليا هو هاد la marque هيلبرون جيرماني، 10.5 لتر tactile، كاينه les tactiles وكاينه اللي غير les boutons. الثمن راه دائما الاثمنه الرائعة وال garantie، كلشي متوفر عند المرجاني. راه غادي تاخذوها ايها الزبونات الكريمات غير 1200 درهم، ولي ب les boutons غتاخذوها فقط 1150 درهم. ما تنسوش راه عندنا الكاغيط ديالهم، غنوريكم الكاغيط ديالهم. بالنسبة للكاغيط ديالهم راه هو هذا 50 بياسه، هذا الحجم كبير فقط 30 درهم، وهذا الحجم المتوسط هو 50 بياسه فقط 20 درهم. والرشاشات ديالهم راه مازال متوفرين عندنا كذلك. او شوف لي سيداتي سادتي، بالنسبة لهاد البلاطويات اصغر حجم هذا جميل ورائع، غتاخذوه فقط 15 درهم. هادو ميلامين ماشي بلاستيك، 15 درهم. هذا غتاخذوه فقط 25 درهم، 25 درهم. هذا غتاخذوه فقط 35 درهم. شوف معايا راه شد لي هنا مزيان. بالنسبة لدرجة الحرارة من ناقص 20 حتى ل plus 120 درجه، ها هي يعني ناقص 120 حتى ل 100، ناقص 20 حتى ل 120. هذا قلنا سيادنا 35، هذا غتاخذوه فقط 45 درهم، 45 درهم. والكبير مرة غتاخذوه فقط 48 درهم. واعرة ما كيطرطاش، qualité ديالو جد ممتازة والثمن ديالو كذلك رائع. هذا 45 درهم ميلامين ماشي بلاستيك. وما تنساوش الزبونات الكريمات، عند المرجاني غتاخذوا الليغا باش كتغسلوا الماعن في الكوزينة، ما بقات لا 35 لا 30، غتاخذوها فقط 20 درهم جوج، 20 درهم جوج ديال الليغات، والالوان راها مختلفة. والجديد زبنائنا الكرام هما هاد les thermos. يا سلام، افتح يا سمسم. خلينا سيدي، هادي راهم بالالوان. كاين هذا الموديل هذا رائع وجميل، كتضغط ليه من هون باش كتفتح normalement. يا سلام، هكا كتفتح. هذه راه فيها tactile ديالها، كتحدد شي ديال الحرارة شحال فيها، 21 درجه ديال الحراره. بالنسبة للوان ديالها راه مختلفه، كاين ازرق، كاين هذا اللون هذا، وكاين هذا اللون هذا orange ولا attends. ها هو حتى هويا عندها هاد اللعيبة ديالها، ال tactile ديالها. وبالنسبة للفتح ديالها راه غير ها فقط، كتورك على هذه طم كتفتح. ومن طبيعة الحال ها هي inox من الداخل. كاين هذا الموديل هذا سيداتي سادتي، فقط la marque تاتش، فقط 60 درهم. كاين كذلك هذا ال mug هذا، حتى هو راه فيه لوينات. هذا حتى هو inox بال paille ديالو، هو رائع وجميل كذلك جدا جدا جدا. ها هو هذا ثقيل، هذا لا عامر من الداخل، هذا ثقيل، هذا نوم double هذا بال paille ديالو من ال inox. والثمن ديال هذا ايها السادة الكرام، هذا تيهز نص يترو، شتيه بيرو كدا الخدمه. بالنسبة للثمن ديال هذا حتى هو غتاخذوه بارخص ثمن اللي هو فقط 60 درهم. بالنسبة حتى هذا راه فيه الالوان، ها في هذا اللون هذا وهذا اللون هذا. وكاين كذلك زبنائي الكرام، كاين كذلك هذا ال mug هذا، حتى هو راه بالالوان. هذا حتى هو فقط غتاخذوه 60 درهم، رائع وجميل ال design ديالو، qualité جد ممتازه، inox من داخل، حتى هو فقط 60 درهم. وكاين كذلك ايتها الزبونات الكريمات هذا الموديل هذا بحال شكل cadeau، رائع وجميل. هذا ترموس شتي ترموسه بالجكويسات ديالها ديال ال inox، جميل جدا هذا، صراحة روعه. هذا حتى لا بغيت تعطيه cadeau، يعني cadeau ممتاز صراحه. هذه ما تحتاج تزيدوا لا papier cadeau لا والو، بحال كنيشان، فيه لوينات من طبيعة الحال. ها هو رائع، هذا راه فقط 70 درهم، 70 درهم. هادو راه كانوا تيمشيو ب 120 درهم وتيديروا مازال دابا تيبيعوا ب 120، حنا راه داير لكم فقط 70 درهم. les plateaux plexiglas الحجم الكبير promotion، غتاخذهم فقط 25 درهم، 25 درهم. هذا كيتستعمل الحلوى، ال dessert، اولا كتحطيه كذلك. هذا بالنسبة للقريعه ديال الزيت. وما تنساوش قراعي غير 18 درهم عند اواني المرجاني، 18 درهم، 360 ريال. كاين هذا الموديل هذا سيداتي، وكاين كذلك هذا ال design، فقط 18 درهم. ومن طبيعة الحال زبنائنا الكرام، ما تنسوش ثلاثة المقالي عند اواني المرجاني راه غير 220 درهم، سواء في هذا الموديل، سواء في هذا اللون هذا، سواء في هذا اللون، سواء سيداتي سادتي في هاد الثلاثة هادو. وهذا الشيء راه باختصار شديد. انتظروا الاسبوع الجاي، راه كاين الجديد ديال بصح ثاني. يعني المهم هذا الشيء راه باختصار جد مختصر. ما تنساوش j'aime و partage باش يبقى يوصلكم دائما الجديد ديال الاواني المرجاني. ومرحبا بالجميع، انتظروا الاسبوع الماجي، ما كاين غير هرس دق دق عاود، وكاين ان شاء الله عاود الجديد toujours.